السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى يكون كلشي بخير. رجعت من جديد باش نعاود نهضر على كيفاش ندير ولا شنو خصني ندير باش نمشي نقرا في فرنسا وباش نمشي نكمل قرايتي في فرنسا، حيت هاد الاسئله كتعاود بزاف وخا درت عليها فيديو مي غادي نعاود اون اوتر فيديو دابا. هاد المره اون سو بازون على لو ديبليون ديال كومبوس فرونس اللي هو اوفيسيال، اي هما اللي كيقولوا لك شنو اللي خصك تتابع بالضبط. دونك غادي نمشيو ايطاب باغ ايطاب، من ليطاب الاولى اللي الواحد فيها كيختار شنو هو باغي يدير حتى ليطاب الاخر فين كيختار لي فورماسيون وكي يفاليدي الدوسي ديالو وكيتسنى. دونك تبعوا معايا مزيان، الواحد يشوف لا فيديو كاملها ومن ديك الساعات الا كاينين دي كيسيون راه غادي نجاوبوا عليهم. تفهمنا؟ دونك توجور باقيين في لو فولي الاول غير ديال لو كوتي اكاديميك ديال انك تدفع لون ايكول وتقبلك وتكمل كومبيس فرونس كامل. دونك من الاول يلا. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا سا كومونس توجور باغ ليطاب ديال انك كتختار. مي بلاتي دابا شوف، انا بغيت نقرا في فرنسا، ما بقيتش باغي مثلا نقرا في المغرب ولا عندي رغبه من شحال هذا انني نمشي نكمل. شنو بغيت ندير؟ دونك اول حاجه هو انه الواحد يكون عنده ان بروجي ديتود، فهمتي؟ كلير اي بيان ريفليشي، ماشي غير غادي تختار تقول باغي نمشي وصافي. واش كيوصلوني دي كيسيون ديال عافاك مثلا شنو الفورماسيون اللي انا نختار ولا، فهمتي؟ ما عنديش مشكل زعما في انني نجاوب شي حد، بالعكس هذا هو الهدف وهذا هو علاش انا درت الجروب كاع. مي باش نقدر انا نختار لك راه هادشي اللي فهمتي كتبان لي انا امبوسيبل صعيب. دونك انت كيكون عندك ان دومين ديتود اللي كيجبدك من شحال هذا ولا من صغرك ولا مني بديتي كتقرا. دونك كيخصك فوالا تكون عارفو مزيان، ايدونتيفي مزيان، تشوف شنو هما لي ديبوشي بروفيسيونيل في هذاك الدومين اللي انت كتقرا فيه. تفهمنا؟ اي بيان سور دوز ليتاب اللي غادي ديفيني فيها شنو هما لي فورماسيون اللي راهم بوسيبل. واش انت باغي تقرا مثلا غير واحد العامين وتحبس؟ تفهمنا؟ واش باغي تاخد غير ليسونس ال بي ولا باغي تاخد ليسونس وتكمل عاوتاني في الماستر وتزيد تيز، ولا باغي دير لي كلاس بريبا باش ابخي تكمل في اون ايكول دانجينيور. دونك هنا كيبقى انت والاختيار ديالك. والانسان كنبغيه انايا صراحه يدوز بزاف ديال الوقت في هاد ليطاب هادي، انك خصك انت تكون فريمون عارف اشنو بغيتي دير. دونك كيف قلت لك هما حاطين واحد السيت هنايا اللي كينفعك وكيعطيك زعما اون ايدي على كاع لي فورماسيون اللي كاينين من بعد. دونك هذا الكتالوج غنخليوه بلاتي واحد شويه هنا على ابخي الباك. كتعرف انت كاع يعني في هذا السيت هذا اللي غادي نحط لكم اللي عاطين هنايا، هذا كتشوف كاع لي فورماسيون اللي كي سون ديسپونيبل اي حتى النيفو دو فورماسيون من بعد. واش دونك كيف كتشوف كيكون البي تي اس باغ اكزومبل ياك، كاين لي بي يو تي، كاين لي دوس لي ليسونس بروفيسيونيل، من بعد كاين لي ماستر الدكتوراه، بيان سور في واحد القنت كاين لي كلاس بريبا. يعني شنو كيخصك انت دير؟ كيخصك شد ورقه وستيلو وتجلس، وهذه كنقولها مهمه بزاف. غادي تجلس انت اللي غادي خصك تختار اشنو بغيتي دير، ماشي من اللحظه الاولى غادي يبان لك شنو انت اللي بغيتي. مي راه ان فوا كتكون جلستي كل مره وكتعاود تدرس لي بوسيبيليتي كاملين والى اخره، غتولي تيبان لك شنو انت بغيتي دير. اي بيان سور راه كتكون الامور في الاغلبيه واضحه. الانسان اللي عنده ليسونس ولا بادي ليسونس كيكمل فيها باغ اكزومبل في فرنسا مثلا في ال 3 ولا ال 2 ولا اللي بغا. مي راك في اي لحظه تقدر تبدل داكشي اللي انت داير ملي كيوليو عندك دي زانفو اخرين على فوالا على دي نيفو ديتود اخرين. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا في لي زيتود كورت شنو كاين عندنا باغ اكزومبل باك بلس 2 باك بلس 3 فيهم لي بي تي اس لي دوس كيف قلت لكم. عاد كاين ال ام دي ليسونس وانت غادي حتى للدكتوراه. هنا كاينين لي كلاس بريبا باش الواحد يمشي يكمل في ايكول دانج. واش تفهمنا؟ دونك هاد السيت هذا فيه فريمون بزاف ديال لي زانفورماسيون
اللي الا جيت غادي نهضر على كل حاجه بوحدها ما غنساليوش. دونك لي ديبلوم فهمتي، عندك شي تخوف من شي ايكول ولا يونيفرسيتي، واش الدبلوم ديالها كذا ولا ماشي كذا، واش غيكون اكريديتي ولا لا، واش كذا، راه كلشي كاين في هاد السيت. دونك هنايا دونك سي توجور لا ميم شوز. هنايا كتلقى هاد الشيما هادي دي زيتود ابخي لو باك، اللي الواحد كيخصو يتمعن فيها مزيان باش هو يعرف بالضبط اشنو اللي باغي وشنو اللي مشي بزاف دونك هنايا راه تيكون باين نورمالمون. بحال هذا البلان العادي كاين عندك ليسونس ال 1 ال 2 ال 3، بزاف الناس باقيين. دونك العام الاول هو ال 1 ال 2 ال 3 في يونيفرسيتي. ابخي الماستر راه عندك ام 1 ام 2، ماستر 1 ماستر 2. اي هنايا عاوتاني الدكتوراه تاهي نفس الشكل. دونك هذا هو، هذه هي الطريق زعما ديال اليونيفرسيتي، تفهمنا. عاوتاني هنا نورمالمون كيكون عندك في العامين الاولى شنو كاين هنايا، كاين دوست وكاينين ديال لي بي يو تي. اي بيان سور هذا في البروفيسيونيل واحد تيبي يخدم كاين ليسونس بروفيسيونيل. هنايا بون كيبانوا ليا لي ديبلوم ديتا في الاغلبيه راه تيكونوا فوالا باك بلس 5. بالنسبه اللي كيجيو من بعد الكلاس بريبا ولا ميم في لي زيكول داركتيكتور. دونك كيف ما كتشوفوا معايا راه زعما كلشي كاين هنايا واضح. عاوتاني هنايا الواحد اللي كيدير كلاس بريبا لي سي بي جي او هما هادو لي كلاس بريباراتوار، من وراهم الواحد تيكمل سوا في الماستر سوا في ايكول دانج باش ياخد باك بلس 5 ديبلوم دانجينيور ياك. دونك هنا كتبقى بالنسبه لكل واحد والاختيارات ديالو. دونك هنا لي زونيفرسيتي، هنا دي زيكول سبيسياليزي هادو، اي هنا زعما الليسي فوالا. اي بيان سور هنايا كيبقاو لي كروند زيكول اللي الواحد كيكون عنده ليهم اكسي من بعد كلاس بريبا، ولا كيدوز ليهم من الاول الا كان كلاس بريبا انتيغري. المهم زعما غير بوغ فو دير، هو راه ما حدك كتجلس وكدير انت واحد ليتود ياك ابروفوندي على كل حاجه وشنو نتايا مرتاح فيه وشنو اللي بغيتي دير وكذا، راه كيولي هذاك البروجي ديتود ديالك وتولي حتى الفيزيون ديالك كلير وفهمتي، وكتقدر انك دير لو بون شوا، ماشي زعما غير باش تباع كيفاش دايرين الناس اخرين ولا باش شي حد يقدر يختار لك في بلاصتك. المهم هاد السيت هذا انايا كنحييهم عليه حيتاش فيه كلشي بيان سور راه زعما ديال فرنسا، ما كاينش تخرشيش. دونك هنا غادي نعاودو نرجعو باش نهضروا على شنو غادي يدير الواحد من بعد ما كيكمل. دونك كيف قلت لك هادي مهمه بزاف. كيقول لك بلي راه كاينه بوسيبيليتي ديال انك تلقى لاكومبانيومون. فوالا بروني ان رونديفو داكومبانيومون افيك ان كونسيي كومبيس فرونس، حيتاش بعض المرات بنادم تكون شي حاجه حقو وغادي تفيدو ما كيردش ليه على البال. دونك غتشوف قال لك سيليكسيون ان كرينو دون لو بلانين اون لين سور لا بلاتفورم ايتود ان فرونس. دونك الواحد يستغل الفرصه باغ اكزومبل ديال هادي ياك، ويكون حاط النقط الكبيره اللي باغي يسول عليها ولا شنو اللعيبات اللي باغي يدير كي ياخد رونديفو مع ان كونسي. دونك حنايا باقين في الاول كتقول فوالا انايا بغيت نقرا وكذا شنو ندير هنا. بالنسبه للناس اللي مازال ما واضحاش عندها الصوره واللي مثلا باغ اكزومبل ما بادينش القرايه في شي حاجه ديجا عاد كيفكروا شنو غادي يختاروا. اما شي حد اللي بادي في الدومين ديالو وخاصو غير يكمل، راه كتولي الامور سهله انت شي يكون باين اصلا داكشي اللي هو بغيت. دونك هنا كندوزو لي فورماسيون كي فو كوريسبوند، وهادي راه كنت حطيت هاد الكاتالوج هذا. انت باغ اكزومبل في الانجينيوري ولا في
في سيونس بو ولا اللي عجبك، كتمشي لهداك اللين اللي كاين، اي باغ اكزومبل كدير سوا recherche par domaine ولا par mot clé ولا par région ياك تفهمنا ما باينينش. دونك فوالا par mot clé ولا domaine ولا par région كنديرو par domaine اي هما كيخرجوا لك هادشي. هنا كتولي الامور واضحه. دابا ما عرفتش في البيولوجي ولا في الشيمي ولا مثلا يلا ناخذوا هاد سيونس ايكونوميك اي بوليتيك باغ اكزومبل، هادي ملي كتكليكي عليها تيقول لك اشنو بالضبط، واش ادمينستراسيون اي جيستيون بوبليك، سيونس ايكونوميك، سيونس بوليتيك، يلا نقول لهم مثلا كلشي. غادي تشوف باللي غادي يخرج لك كاع لي فورماسيون ياك اللي راهم بوسيبل، سيرتيفيكا ديتود انترناسيونال وكذا. دونك انت فين ما كتبغي شي حاجه كتمشي وكتقرا عليها اشنو كاين في هذه، اشنو كاين في هذه، فوالا هما كيعطيوك باغ اكزومبل. المهم انت باش نكونوا متفقين، الواحد اون فوا كيعرف غير الماستر شنو سميتو وكذا كيقدر انه يدخل للسيت ديريكتومون ديالهم، كتولي كتلقى لي كوردوني عاوتاني ديال هما اصلا ديجا باغ اكزومبل هنايا كاين نيميرو كاع اللي نفرض واحد باش يدير النيميرو ديالهم كيدخل غير للسيت ديال ليطابليسمون، سمحوا لي السيت ديال ليطابليسمون ديريكت، وكيولي كيشوف كلشي فهمتي معلومات على ليكول، على لا في كيفاش دايره، على الفورماسيون في حد ذاتها. فهمنا بحال ديك اللي كنا كنقلبوا عليها دابا، يمشي ويشوفها شنو كيتقرا فيها، واش راها مناسبه ولا ما مناسباش. دونك فوالا هكا كتقدر فريمون انك دير لي شوا ديالك مزيان ديال الفورماسيون اللي نتايا باغي. اي فوالا كيكونوا كيقولوا لك هنا تيقول لك الفورماسيون شنو فيها، عاش من مدينه، كلشي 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 تفهمنا. وتبارك الله باغ اكزومبل هنايا كاينه 24، كتمشي نتا وكتقلب على داكشي اللي كيهمك، تيكونوا كاع لي فورماسيون اللي راهم بوسيبل. فوالا دوبل كورسوس انسا سيونس بو رين، دوبل كورسوس انسا سيونس بو رين تاهي. دونك فريمون كيكون كلشي. مثلا يلا باغ اكزومبل نمشيو لانفورماتيك كيسولوا عليها بزاف الناس حتى هي، نديرو حتى هي تو اي كتشوف لي فورماسيون بالمدن لي فيل اللي فيهم اي السميه ديال الفورماسيون، ادمينستراتور دو سيستيم دانفورماسيون. تدخل فوالا وغتشوف كل شنو كيقرا اي اشنو هما انت. فوالا دونك عطا الله الخير. داكشي علاش كنقول بلي راه الواحد احسن بلان هو انه يجلس ويعطي الوقت مزيان ويعرف بالضبط شنو اللي بغا يدير. وهنا في الشوا ديال لي فورماسيون شنو كيدخل اسيدي البلان ديال لي زيكول ولا لي زونيفرسيتي كي سون موان سيليكتيف. واخا راه سي ان بو ريلاتيف هاد لو بوين هذا، حيتاش مادام غادي يوليو كيمشيو ليها بزاف ديال الناس ولا بزاف ديال لي ستوديون، راه فهمتي مع الوقت يمكن حتى لي بلاص غيوليو قلال. مي اون سي تري بيان كو كاينين كيلكو فيل سورتو دي بتيت فيل كي سون موان سيليكتيف، اللي ما كيكونوش اكزيجون بزاف، ما كيطلبوش معدلات طالعه، ما كيعكسوش بزاف في التريتمون. واخا بيان سور راه كلهم لي زيكول لي زونيفرسيتي عندهم واحد لا ديمارش واحد لا بروسيدور دو سيليكسيون. باغ اكزومبل نونسي جو بو فو دير بلي راه نونسي راها الي موان سيليكتيف، ومدينه زويونه بزاف. باغ اكزومبل انا قريت فيها الانسان عنده دي شانس انه يتقبل فيها. دونك ماس حتى هي جو سي با تالونس واش الناس غادي يقدروا يقولوا لنا اللي فايتين ماشي ليها. دونك ما حدك كتشوف. وانا غادي نقول لكم وكنت قلتها في فوالا بو كنعرف بلي راه هي لي موان سيليكتيف. كاينه ليل عاوتاني، كاينه اميان، شي بلايص في مونبوليي، يلا كاين لو هافغ، ديجون شويه نروح حتى نقولوا حتى هي دايزه، لي غراند فيل نون. اي بحال هاد لي فيل اللي ما معروفينش كاع بزاف تا هما راه الواحد كيكونوا عنده دي شونس انه يتقبل. اون سي تري بيان عاوتاني اوني بيان داكور بلي راه تيكونوا دي بتيت فيل بعض المرات
فيهمش بزاف ما يتشاف، الواحد غادي على ان اوبجيكتيف انه بيقرا سورتو العام الاول ولا دونك يصبر حتى كي ياخد لاكور ديالو. ومن بعد راه بيان سور راه فرنسا كاملها ديالك واخا اتفقنا. دونك هاد ليطاب هادي هي اللي كتجي من بعد. دونك الواحد كي يختار شنو هما لي فورماسيون اللي هو باغي يدير. ايوا راه ما يمكنش شي واحد لا يقدر يختار لك في بلاصتك شنو انت اللي بغيتي تقرا، فهمنا؟ فوالا دونك ما يمكنش. دونك تري خصك تعرف هادو راه مهم. كتشوف لي كونديسيون دانسكريبسيون، لي بريروكي، لي بروغرام اي لي ديبوشي ديال كل فورماسيون. حيت انت واخا باغي دير واحد الحاجه الا بان لك بلي راه في لي ديبوشي ديالها فين غتقدر تخدم ولا كذا ما كيناسبش داكشي اللي انت بغيتي، صافي تقلب على حاجه اخرى. Donc, il est nécessaire de bien définir son projet d'études afin de choisir un cursus universitaire adapté. Voilà. Et il y en a qui sont cohérents avec ce que une bonne adéquation avec le parcours antérieur augmente les chances d'admission. C'est vrai. Donc, هنايا هادي شنو بقى هنايا يلاه les établissements. Donc, la France propose une offre de formation تبارك الله ديال 3500 établissements d'enseignement supérieur. Les diplômes donc كيف قلنا سواء LM دي ليسونس كذا et كيكونوا les diplômes d'ingénieur تاعهم. Les frais de scolarité اسيدي هادو راه كنقولها لكم. راه شو تيقول لي بلي راه كاينه هذيك لوغمونطاسيون ديال لي فغي راه طبقات في كاع لي زونيفرسيتي. نقول لك اودي لا راه مازال ما كاين حتى شي حاجه دوفيسيال، ان شاء الله ما تكونش زعما بالنسبه ديال هادشي ديال لي فغي. علاش؟ حيتاش كاينين اصلا دي زونيفرسيتي ولا ما نقولوش كاع دي زونيفرسيتي دي فغي دي فورماسيون اللي عامرين غير بلي زيترونجي يجيو ما يطبقوا عليهم داكشي راه ما مزياناش ليهم. اي اون بليس راه الا قلبتو غتلقاو واحد لا فيديو اللي هضر فيها انايا على هذيك لا دوموند ديكزونيراسيون دي فغي. الناس اللي سمعات ومشات دارت لا دوموند وكانت غتخلص باغ اكزومبل 3000 اورو للفوق، راه الحمد لله تواصلوا معايا وقالوا لي باللي راه جاهم لاكور انهم ما غادي يخلصوا والو وغادي يرجعوا لهم فلوس. دونك ديما الواحد يكونوا دي بلون ا و بلون بي، ما تصدقاتش هذه يعاود يدفع لا دوموند باش ما يخلص حتى شي حاجه. دونك كونت بارمي فوالا وي المهم داكشي كيقولوا هما فينونسمون دي زيتود. هذه هي اللي غادي نهضروا عليها ان شاء الله من بعد. اي لا في اون فرانس، لوجمون، غوبا، ترونسبور، هادشي كامل درت عليه دي فيديو حيتاش هو اول حاجه باش كنت بديت. يلا فوالا. دونك بريباري لو دوسيي دو كانديداتور هادي تري امبورطونت. دونك انت كتدخل للسيت ديال كومبيس فرانس باستيل ياك، اي كتبدا كتعمر. اول ايطاب هي هادي، كتبدا انك تعمر نتايا داكشي ديالك. كيخص يكون عندك هاد لي بيز ديدونتيتي هادو ولي ديبلوم كاملهم ديالك مع السي في مع لي ليتر دو موتيفاسيون باش غادي تدفع من بعد. لي دوكيومون بيان سور حنا ديالنا دوا بيتيت اون فرونسي او ترادويت اون فرونسي ابخي دان تراديكتور اسيرمونتي. في الاغلبيه كيكونوا عندنا لي غولفي دو نوت اصلا بالفرنسي ياك. دونك باركور الدبلوم بور لي باشوليي كيخصهم يديروا مون ترون كومون. لي تيتولير دو باك يديروا غير من باك غولفي دو نوت اي ديبلوم دو تو لي كورسوس le cursus à partir de bac plus autre justificatif d'activité à ce jour. Et كنت شفت في شي لعيبات بلي كيمزيان الواحد انه يدير باك موان 1، تفهمنا؟ يعني يدير من سيزيام، سينو هما كاتبين بلي راه الباك كافي. عاد لي كومبيتونس لانغويستيك ديال يعني هنا فين كنقول لك بلي من بعد ما كتكون عمرتي كيخصك تكون تقيدتي باش دوز تيست تي سي اف باش تبين على لي كومبيتونس لانغويستيك ديالك اللي كيكونوا nécessaires pour continuer ses études en France. Donc les compétences linguistiques كتلخص في التيست سواء تي سي اف سواء دلف ولا دالف. دونك الناس اللي كتسول اما احسن وشوف باش نكونوا متفقين عندك هذا تي سي اف كتكون كدوزو باش تمشي انك تقرا في فرنسا. الي فالابل عامين
دونك انت كتكون كدوزو على اساس انه بغي يعطي واحد اون ايدي على لي كومبيتونس لانغويستيك ديالك في واحد لو مومون. داك هما كيسميوه قالك بحال شي كليشي ديال النيفو ديالك في واحد الوقيته باش يعرفوا. اي ابخي فوالا ما كيكونش عندك مثلا واحد ديبلوم اللي غيبقى معاك افي. دالف اي دالف هو هذا ملي كتكون نتايا زعما انتريستي بان يكون عندك ديبلوم في لا لونغ فرونسيز دوز الدلف ولا الدالف. بيان سور راه تيبقى عندك افي. دونك بون انايا جو ريكوموند بالنسبه للناس اللي بغات غير دوز لا بروسيدور راه تي سي اف تي بي كافي ياك. اللي بغى يبقى عنده ديبلوم عنده الحق انه يدوز الدلف ولا الدالف. اي فوالا كيف كنت قلت لكم راه كاينين بليزيور سيسيون. عاوتاني بزاف ديال الاسئله على التي سي اف تي بي و تي سي اف داب. انايا راني كونتاكتيت لانستيتو ديريكتومون ياك قالوا لي راه هي اوكين ديفيرونس اونتر تي بي اي داب. تفاهمنا ما كايناش. دونك بحال صافي تفيزيوناو مع بعضياتهم ولاو بجوج اي باللي راه